السلام عليكم، شوبير DZ كالعادة معكم. Malgré راني مريض شوية، بصح قعدت نشوف في واحد الحصة دروك، حصة منافقين وشياتين. أنا واحد من الناس، أنا بلومي كنت نبغيك بلومي، والله لا كنت نبغيك ونبغوك ك joueur، بصح راك في شهر كنت تهدر، كنت تقول باللي ماجر ما يستاهلش باش يجي مدرب. تطلعوا لالجي تقعدوا في الهداف، تحسب باللي راكم قاعدين في وسط بيت الله الحرام. هذاك بلاصة تاع منافقين. ماجر، بلومي normalement تحترم الهضرة تاعك وتحترم الشخصية تاعك. Malgré نهضر معاك، كنت نبغيك، على بالك بلي كنت نبغيك، بصح شتي النظرة ديتها عليك اليوم. بلومي اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي، اسمح لي. ما كنتش نقارع لك باللي انت بلومي. انا وليت نضرب في راسي، قلت بالك هذا ماشي بلومي يهدر، خاطر الهضرة اللي هدرتها تاع ما يستاهلش باش يجي مدرب، ما عندوش شخصية باش يجي مدرب. انا تبان لي كاع نتوما ما عندكم شخصية كاع، حاشا بعض اللاعبين تاع 82. بالك المخيرين فيكم كاين سرباح ولا كاين مرزقان ولا محترفين، منصوري، ماروك، دحلب، هادو بالك لي رجاله وبينوكم باللي نتوما رجاله. وما نتبان لي نتوما كاع ما كاش اللي عنده شخصية، والله العظيم والله ما عندكم شخصية كاع. اللي تقول باللي راجل يخرج لك رخيص. والله malgré راني مريض ونضريت وراني نقول لك فيها، وهذه الهضرة راني خرجت فيها بالسيف، خاطر علاه هبلتونا من ريسانا. والله العظيم هذه الجزائر ما عاد كاع كي دايرة، ما عاد كاع كي رانا دايرين معاكم كاع. والله كنا نبغوكم ونشوفوا فيكم المثل الاعلى تاعنا، بصح ما نعرفت. والله انت قاري في الالمان، جبت ديبلوم تاعك في الالمان، قاعدين تشكروا في واحد ما تشكروا في واحد ما عنده لا ديبلوم لا والو. تما نتوما les diplômes تاعكم انا تسعفوني دخلوهم معاكم les toilettes. والله العظيم اللي عنده ديبلوم ومستعرف ماجر ما عندوش ديبلوم، انا تسعفني دوك الدبلومات اللي عندكم ادوهم دخلوهم للطواليت. والله العظيم خلعتني اليوم، اليوم خلعتني. Malgré نبغيك بصح في حاجة ما نبغيش. انت قلت باللي ماجر الشخصية تاعو ما تسمحلوش، ما عندوش شخصية باش يقلب فريق وطني، بصح شتي انا تبان لي كاع ما عندكم شخصية. هذه هي، كل واحد يتهلا في روحه، والله لا كل واحد يتهلا في روحه. تحية الجزائر.